السلام عليكم. فيديو جديد، موديلات الفصل الصيف، حصيرة رندا بالزواق، الوان باردة، فيطنات، الجليلبات، الضرس مختلف اشكال وانواع، الملاقيه في الجناب. موديلات باردين والرندا حصيره، كاين اللي كيبغيها بالزواق وبلا زواق، والزهاقه كيكون بالباج واللون الارض ديالو. هاد الموديل كيتخدم في الجلالب والقفاطن والقنادر. الفصل الصيف، الوان باردة، وهاد الضرس بالزهاقه كانوا يخدموها الناس زمان. نص توق، جليلبات باردين، توب كريب، حصيره وبالزواق، طرز الهرم، اللون في اللون بالطرز الرباطي بالرنده هرم. كما قلت لكم الضرس ديال جوج مغلف والملاقيه في الجناب. بيف التوب كريب كيكون مبرد لفصل الصيف وهابط بالملاقيه ديال واحد. كيجيو جليلبات خفاف وهماويين لفصل الصيف. هاد موديل قفيطي للحضور والمناسبات، كوزة والجناب ديالها بال gourmette والضرس رقيق، والكميمات دائما كيكون بالضريس نفس ال col نفس الكميمات، كيكون الضرس ديال 3 وداير بالهلال والسنينات بالبيج، ملاقيه في الجناب. كيجي قفيطين خفيف وهماوي للحضور. موديل نص توق وداير بالسنينات من الجناب. كذلك هاد جليلبه ب blanc cassé للعمرة والحج والحضور والعرايس، خفيفة نص توق. كذلك حتى هي من ال gourmette و simple من الوسط، وكيتخدم بلون كاشير باش يكون ال dégradé ديالها، وكذلك ال gourmette دايرة من القب والكميمات والملاقيه في الجناب. كتجي جلابه خفيفة الفصل الصيف، والضرس بجوج لوينات للسيدات اللي كيبغيو الرنده خفيفة، الوان واشكال مختلفة من الرنده حصيره، الرنده بال gourmette وبالزواق، وكذلك هاد القفيطين بجوهره بال blanc cassé نص توق وهبط بالهرم والزواق بال marron. كوزه كتخدم على ذوق لكل client وكليانه، بدويدات والطرز الرباطي. الثوب كيجي خفيف، تيقدر يتلبس بوحدو ولا يكون معاه الجلابه، الاختيار تيبقى على كل سيده. الملاقيه في الجناب، وهاد الجلابه ثقيلة شوية، فيها الضرس كبير بالقفيطين، القفيطين عريض شوية مخدوم بالرنده وبالزواق بالباج، وكذلك الهبيطه نص توق والملاقيه في الجناب، والضرس كيتخدم على شكل هرم وكيتخدم وسطو الحبكة، كيجي الضرس على هاد الشكل هذا. كتجي لبسه للحضور والمناسبات. للسيدات اللي كيبغيو الجلابه بالقفطان. وهاد القفيطين كذلك حتى هو جوهره رنده حصيره ومخدوم بالغوز غامق، وكذلك الضريس فيه ايد البراد بجوج لوينات، الملاقيه في الجناب. دائما كيطلبوا ال client والناس الكليانات جوهره كتكون مبرده للحاجات. والحجاج والناس اللي كتمشي للعمرة والعرايس كيكون عليها اقبال فصل الصيف. وهذا الدرس ديال زوهاكا كانوا الناس زمان كيخدموها في القنادر عفوا، بالفتيحات وهابطه الضرس حتى من التحت ومن الجناب والكميمات كيكون الضرس فقط. كتطور الخدمة ودابا كيديروها في الجلالب في الكمام وفي القب. ونص كما شفتوا معايا هاد الرنده على شكل مقص، وكيكون الزواق ديالها بالدويدات اللون في اللون. كنتمنى يعجبوكم هاد الموديلات وتكتبوا لي في التعاليق، وشكرا على التشجيعات ديالكم، ودائما كنجيب لكم الجديد. كنتمنى لكم التوفيق وبسلام عليكم.